الله أكبر الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله الذي بلغنا العيد بعد الطاعة، وجعل أيامه مواسم رحمة واجتماع تتصافى فيها القلوب وتتعانق فيها الأرواح على ذكر الله وشكره. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، وأعاد الله علينا وعليكم هذه الأيام المباركة بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام. وربنا وربكم الله، وجعلنا وإياكم من العائدين الفائزين برحمته ورضوانه. أيها الأحبة، إن العيد في ميزان القيم ليس مجرد فرح عابر، بل هو وقفة إيمان وتجديد عهد مع الله، عهد على الثبات على الحق وعلى نصرة المظلوم، وعلى أن تبقى هذه الأمة أمة رسالة وعدل وكرامة. وقد قيل: العيد أقبل بالبشرى وبالظفر لمن أطاع إله العرش في السحر. وإلى والدي العزيز محمد عبد الله الملقب حسن التهامي، فك الله أسره وفرج كربه. في هذا العيد يرفع القلب الدعاء قبل الكلمات، أن يجعل الله لك من الضيق فرجا ومن العسر يسرا، وأن يبدل صبرك فرحا قريبا وحرية تسر القلوب. سيسطع فجر الحق رغم ظلامه، ويفتح باب الصبر بعد العسر. يا أبي وحبيبي، وإن باعدت بيننا الجدران، فمكانك في القلب لا يغيب، ودعاؤنا لك في كل عيد لا ينقطع. نسأل الله أن يعجل فرجك، وأن يجمعنا بك على خير وفتح قريب. وإلى أمي يا تاج الرحمة ونبع الدعاء، إن كان للعيد معنى فأنت معناه، وإن كان له نور فنوره في رضاك. أمي، وإن كثرت في الناس أعيادهم، يبقى رضاك هو العيد الذي أبتغي. وإلى أبنائي، أنتم أمل الغد وبهجة الأيام، بكم يكبر الفرح وتكتب للأمة صفحات أمل جديدة. أسأل الله أن يجعلكم من الصالحين، وأن يبارك لكم في أعماركم وأعمالكم. وإلى زوجتي وأهلي، أنتم السند في الطريق والدفء في الحياة، جعل الله بيوتكم عامرة بالمودة والسكينة، وأدام الله عليكم الأفراح والبركات. وإلى إخواني وأخواتي من الأنصار والأنصاريات، إن فرحتي بكم اليوم ليست فرحة يوم عابر، بل فرحة أمة ما زالت تؤمن بعزتها ورسالتها، أمة نبوية إسلامية تعرف أن الحق باق، وأن العدل آت بإذن الله مهما طال الطريق. نمضي على درب الحق لا ننثني، فالحق يبقى وإن ضاقت بنا السبل. أيها الأحبة، إن من أدب العيد صدق التهاني، ومن جماله صفاء القلوب. والكلمات مهما بلغت جمالا تبقى أقل من مشاعر القلب، لكنها رسائل محبة ووفاء. فلكم مني أطيب التحايا وأصدق الدعوات وأسمى آيات التبريكات. أدام الله عليكم الأعياد دهورا، وألبسكم من تقواه نورا، وبارك لكم في أعمالكم وأعماركم وأيامكم. وأعاد الله علينا وعليكم العيد بعز ونصر وسداد، وبعدد قطرات المطر، وبعدد من لبى واعتمر. أهنئكم بقدوم العيد، عساكم من عواده، وكل عام وأنتم بخير، ثابتين على الحق، ماضين في طريق الله ورسوله، لا تخافون لومة لائم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.